Bon، السلام عليكم حبابي les amis، toujours معكم شميدو. Vidéo spécialement غاشي المغرب والمغرب، قول لهم راكم خاوتنا وحبابي، وانا jamais حكيت في الناس اللي ما نعرفهمش. سمعت واحد الهضرة، قال لك ميدو حكى في ناس المغرب. انا jamais نحكي في خاوتي، وراكم عزاز، ça fait plaisir انايا ترحبوا بيا وربي يخليكم، وديما غاشي المغرب و Alger Tunisia رانا خاوه. ناس برك حابين يديروا فتنه، ما كاين والو. حبوا يطيحوا، حبوا يديروا يطيحوا السمعة تاع chanteur، يديروا له هكا، هذا ما كان. حابين يفسدوا عليا mais ما يقدروش. انايا bien مع الناس بكل، والحمد لله الغاشي الكل يعرفني. هذا راه باطل، معليش. واللي يهضر فيك ينحي عليك. هذه هي.